سلام، j'espère كامل تكونوا بخير وصحتكم بخير. ان شاء الله يلقاكم هاد la vidéo بصحة جيده. اليوم جيت ندير لكم هاد السيجار البنين التحفة الهايل اللي يقطر بالبنه كيما دائما نقول لكم، وساهل ماهل، ما تسحقوش فيه كامل ال moule. تسحقوا هنا زبدة اوبلين. اوبلين حبيت نقول لكم بلي دارت لنا منتوج جديد، ان شاء الله المرة الجاية نشاركوا معاكم. في رايكم واش يقدر يكون هذا المنتوج؟ هو منتوج تسحقوه بزاف في رمضان، قولوا لي في les commentaires. هنا خديت 150 غرام تاع زبدة اوبلين المتميزة بريحه la vanille، فيها جوج ملاعق تاع سكر ناعم، مغرف تاع كراميل. انا السكر ما نحبش نكثر، دائما نقول لكم تقدروا ديروا حتى مغرف، حبه بيض كاملة وتخلطوا لي الخليط. شوفوا تقولوا لي حنا مالفين في السيجار، حتى على بالي كامل حتقولوها بلي نديروا 125 غرام زبدة وحبه بيض. هنايا رانا درنا 150. شوفوا هنايا الخطر، هنايا الوصفة خاصة بالنسبة لهذا السيجار لهذا الشكل بالذات. اذا استعملتوا السيجار القديم تاعنا اللي نديروه بكاع الاشكال بقاو في 125 غرام تاع زبدة، غير هنا اللي درت 150. تبداو تلموا لي بالفارينه غير بالصباحتين، ما تعجنوش وما نسحقوش الخميره في السيجار. دائما مازالني نصيب هاد الاسئلة، ما نسحقش الخميره. كي تلم لي العجينة تكون طرية نحطها على جهة. شوفوا كيف يجي القوام تاعها. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. غير في هذا السيجار اللي استعملت 150، معناتها لو كان doubler الكمية نستعمل 300 غرام. خدمت بالجراره، ما كاش اللي ما عندوش جراره في الدار، هذه حاجة باينة. وتقدروا تاني تستعملوا هاد ال moule، نتوما واش حبيتوا. انا وشنو استعملت الجراره، وتقدروا تستعملوا تاني ال moule تاع ال gaufrette يجي بالطول، هذاك تاني يساعدكم مليح بزاف. هنا تبداو تقطعوا في العجينة ديالكم بالجراره كيما راكم تشوفوا. شوفوا باش تعرفوا الحساب هو زوج صباحتين، شوفوا زوج صباحتين، وكان تقلبوهم هكا تقدروا ديروا deux doigts باش تفهموني زعما على صباحكم هذا تاع اللي نشاهدوا به باش تفهموا مليح. ولا زوج صباحتين، قيسوا بزوج صباحتين، ومن بعد تجيبوا ال moule تاعكم تاع السيجار وتبداو تحطوا عليه هذيك العجينة. شوفوا وتسقموها، سقموها هكا مليح، ومن بعد خلوهم وتكونوا مشعلين ال four. شوفوا كيفاش لازم يجوكم من التحت باش تفهموا. شعلوا ال four ديالكم على 180 درجه وحندخلوهم يطيبوا، تشوفوهم صفاروا حبسوا لهم. تقدروا بعد تنحوهم من ال moule تزيدوا تحمروهم اكثر، sinon هما حيطيبوا لكم هايلين. كل واحد كيفاش يحب السيجار ديالو طايب، هنا اللي تختلف. هنا شوفوا les cigares les moules تاعهم يختلفوا، كاين القصير والطويل. الا درتو القصير كملوا العجينة حتى لتحت، الا درتو الطويل لا لا نقصوا باش يجوكم الحبات كيف كيف. هنا ان شاء الله باش تفهموني مليح راني وريت لكم كاع التفاصيل. هنايا درت الفيديو هدايا للناس اللي تقول لك فيديو هذاك المزروب ما راناش نفهمو مليح، ولا هاني فهمتكم. هنايا نخلوهم يبردوا لنا. نروح للجهة واحدة اخرى، la ganache. la ganache خديت شوكولا 100 غرام تاع شوكولا بالحليب والسوده، تحبوا خلطوا، زيدوا عليهم 60 غرام تاع زبدة اوبلين. شوفوا اوبلين هذه فيها حتى la vanille، يعني منتوج هايل محلي بصح بزاف هايل. ونزيدوا عليهم 100 غرام تاع chocolat tartine، تكون تاني نوعية مليحة. قد ما تستعملوا النوعيات المليح في الكاطو ديالكم قد ما يجيكم بنين. الكاناش تاعي ما حطيتوش في الفريجيدير، الشتا شوفوا وحدو شد روحو. و même كي ديروه في la poche ديالكم سخنوه هكا بيدكم باش يجيكم شباب كي تكونوا تخدموا ما يتعبكمش. هنا خديت هاد la douille اللي يديروا قيله 8000 8000، شوفوا قد ما تجي وفيها 16 سنة راهي معروفة. هنا تحبوا تضيفوا كاضافه، درت انايا هذيك الكراميل وتبداو ديروه في الكاناش. قلت لكم الكاناش كي ديروه في la poche تاعكم سخنوه بيدكم، اذا صبتوه شوية شايد روحو خطر راهو البرد، حقوش كاع الثلاجة في الكاناش. راني قلت وعاود هذا اللي بلا la crème fraîche. هنايا حيجيكم هاد السيجار اللي بزاف بنين. ما تنساوش j'aime و commentaire la vidéo باش دائما نقدم لكم الافضل والاحسن والجديد، ودائما رانا مع ال tendance. ان شاء الله تعجبكم وصفه اليوم ونكون خفيفة عليكم. اي استفسار اي ملاحظة حبيتوها خلوها لي في les commentaires، حنجاوبكم عليها كاملة. راني نشوف الرسائل ديالكم وراني نجاوبكم عليهم. عليا نقول لكم تهلاو في رواحكم وسنوني في وصفه واحدة اخرى. bye bye.